يا بني، لقد حان الوقت لتولي أمور الدولة، فكن حاكماً عادلاً. سلطان أسقط عاصمة أعظم إمبراطورية في عصره، وفتح القسطنطينية بعد أن عجزت جيوش وحملات كبرى عن إسقاطها. الله أكبر! فغير بفتحه موازين القوى بين الشرق والغرب، وبدأ عهداً جديداً في تاريخ العالم. لكن المفارقة أن هذا السلطان العظيم كان في طفولته مجرد أمير عثماني، لا ولياً للعهد ولا الأمير الأقرب إلى عرش السلطنة. ولم يكن والده السلطان مراد الثاني يراه في بداية الأمر الرجل الذي سيحمل مستقبل الدولة على كتفيه، فقد كان هناك من هو أكبر منه سناً وأقرب إلى السلطان وأكثر حظاً في الوصول إلى العرش. ولذلك نشأ محمد داخل الأسرة السلطانية يتلقى العلم والتدريب، بينما كان الطريق إلى السلطنة يبدو بعيداً عنه. لكن هذا الأمير كان مختلفاً، فمنذ صغره ظهرت فيه شخصية قوية وطموح يتجاوز سنوات عمره، وكان يحمل أحلاماً أكبر بكثير من مكانته كأمير شاب. ثم حدث ما لم يكن في الحسبان، وانفتحت أمامه فجأة أبواب العرش التي كانت تبدو مغلقة في وجهه، ولم يصبح ولياً للعهد ينتظر سنوات حتى يأتي دوره، بل وجد نفسه وهو لا يزال في 12 من عمره جالساً على عرش الدولة العثمانية بأمر والده نفسه. لكن السلطنة لم تكن مهمة سهلة على أمير في هذا العمر، فقد كانت الدولة تواجه أخطاراً داخلية وخارجية، وكان طموح السلطان الشاب ورغبته في اتخاذ قراراته بنفسه يصطدمان بواقع سياسي وعسكري شديد التعقيد. وفي النهاية عاد والده إلى الحكم، وغاب محمد عن العرش لسنوات. لكن القصة لم تنتهي هناك، فبعد وفاة والده سيعود ذلك الأمير نفسه إلى العرش مرة أخرى، ولكن هذه المرة لم يكن طفلاً في 12، بل شاباً في 19، يحمل طموحاً لم يتغير وإرادة ستجعله واحداً من أشهر سلاطين التاريخ. إنه السلطان محمد الثاني، سابع سلاطين الدولة العثمانية، الرجل الذي سيعرفه التاريخ بعد سنوات بلقب سيخلد اسمه إلى الأبد: محمد الفاتح. ذلك السلطان الذي سيحقق فتحاً طال انتظاره، حتى ارتبط اسمه بحديث نبوي شريف بشر بفتح القسطنطينية. فقد روي عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أنه قال: لتفتحن القسطنطينية، فلنعم الأمير أميرها، ولنعم الجيش ذلك الجيش. وبعد أكثر من 8 قرون من هذا الحديث سيظهر ذلك الأمير الذي سيحقق هذا الفتح العظيم، ويصبح اسمه مرتبطاً بهذه البشارة في الذاكرة الإسلامية والتاريخية. لكن قبل أن يصبح فاتح القسطنطينية كان مجرد أمير شاب، لم يكن أحد يعلم أن القدر يخبئ له أعظم صفحات المجد. فكيف بدأت قصة محمد الفاتح؟ وكيف انتقل من أمير لم يكن الأقرب إلى العرش إلى سلطان سيغير وجه التاريخ؟ وما هي تفاصيل تلك السنوات العاصفة التي صقلت شخصيته؟ في هذه الحلقة سنعود إلى البدايات، إلى الأمير محمد الثاني قبل أن يصبح محمد الفاتح، فتابعونا للنهاية. هو السلطان محمد الثاني بن السلطان مراد الثاني، بن السلطان محمد الأول جلبي، بن السلطان بايزيد الأول، بن السلطان مراد الأول، بن السلطان أورخان، بن عثمان الأول مؤسس الدولة العثمانية. ولد محمد الثاني في مدينة أدرنة عام 1432 ميلادية في عهد والده السلطان مراد الثاني، وكانت والدته هما خاتون التي أنجبت له الأمير محمد الذي سيصبح لاحقاً واحداً من أشهر سلاطين الدولة العثمانية. ولد في مرحلة كانت الدولة العثمانية قد بدأت تستعيد قوتها بعد سنوات عصيبة من الصراعات والانقسامات والحروب. لكن المثير في قصة محمد الفاتح أن الطريق إلى العرش لم يكن مفتوحاً أمامه منذ البداية، فقد كان محمد الابن الثاني من أبناء السلطان مراد الثاني، ولم يكن الوريث الوحيد أو الأقرب إلى العرش، إذ كان شقيقه الأكبر الأمير علاء الدين علي جلبي يحظى بمكانة بارزة لدى والده،
وكان أقرب إلى موقع ولي العهد. ومع ذلك لم يكن محمد أميراً مهملاً داخل القصر، فقد حرص والده على تعليمه وإعداده، فتلقى علوم الدين واللغة والأدب والإدارة، إلى جانب الفروسية والرماية وفنون القيادة والسياسة. وفي عام 1443 ميلادية أرسل الأمير محمد إلى مانيسا ليتولى إدارتها، وهناك بدأ يكتسب خبرته العملية في شؤون الحكم، بينما كان شقيقه الأكبر علاء الدين علي يتولى ولاية أماسيا. كان كل شيء يبدو وكأن مستقبل العرش قد حسم لصالح الأمير الأكبر. لكن التاريخ كان يخبئ لمحمد طريقاً آخر، ففي أواخر عام 1443 ميلادية وقعت الحادثة التي غيرت حياة الأمير الشاب بالكامل. فقد توفي الأمير علاء الدين علي جلبي شقيق محمد الأكبر، فأصبح محمد الوريث الذكر الأبرز لوالده، وانتقل من مجرد أمير بين أبناء السلطان إلى الشخصية التي أصبح مستقبل العرش مرتبطا بها. ولم تمض فترة طويلة حتى اتخذ السلطان مراد الثاني قراراً سيغير تاريخ الدولة العثمانية، إذ تنازل عن العرش لابنه محمد عام 1444 ميلادية، وكان الأمير الشاب لم يتجاوز 12 من عمره تقريباً. وهكذا لم ينتظر محمد سنوات طويلة حتى يرث عرش والده، بل وجد نفسه فجأة سلطاناً على الدولة العثمانية وهو لا يزال في سن الطفولة. لكن الجلوس على العرش شيء، والقدرة على إدارة دولة تواجه الأخطار من كل جانب شيء آخر تماماً. فقد واجه السلطان الشاب اضطرابات داخلية وضغوطاً سياسية وعسكرية من القوى الأوروبية، كما ظهرت تهديدات من داخل الأسرة العثمانية نفسها، وكان من بينها الأمير أورخان جلبي الذي حاول استغلال الظروف للمطالبة بالعرش. وفي ظل هذه الأوضاع عاد السلطان مراد الثاني إلى قيادة الدولة، وانتهت تجربة محمد الأولى في الحكم. لكن تلك الفترة القصيرة لم تكن بلا أثر، فقد منحت الأمير الشاب أول تجربة حقيقية مع السلطة، وأظهرت له منذ سن مبكرة أن عرش الدولة العثمانية لم يكن مجرد تاج، بل مسؤولية وصراعا وقرارات قد تحدد مصير دولة بأكملها. عاد محمد بعد ذلك إلى مانيسا، لكنه لم يعد ذلك الأمير الصغير الذي كان عليه قبل سنوات، فقد واصل تعليمه واكتسب خبرة أكبر في الإدارة والسياسة والقيادة العسكرية، وكان يراقب من بعيد شؤون الدولة ويتعلم من تجارب والده. ثم جاءت اللحظة التي فتحت أمامه أبواب العرش من جديد. في فبراير عام 1451 ميلادية توفي السلطان مراد الثاني في أدرنة، وعندما وصل خبر وفاة والده إلى محمد في مانيسا تحرك سريعا نحو العاصمة. وفي 18 من فبراير عام 1451 ميلادية اعتلى العرش للمرة الثانية، وكان يبلغ من العمر نحو 19 عاما. لكن هذه المرة كان كل شيء مختلفا. لم يعد محمد ذلك الطفل الذي جلس على العرش في 12، بل أصبح شابا أكثر خبرة. أمضى سنوات في ولاية مانيسا، وورث عن والده دولة قوية ومستقرة نسبيا في الأناضول والبلقان، وكان يعرف أن أمامه مهمة ضخمة: تثبيت سلطانه أولا، ثم تحويل طموحاته التي حملها منذ طفولته إلى واقع. ولكن قبل أن يبدأ محمد الثاني رحلته نحو أعظم إنجازاته، ظهرت واحدة من أكثر القصص إثارة للجدل في بدايات عهده، وهي قصة الأمير أحمد شقيقه الأصغر. فقد ذكرت بعض المصادر التاريخية أن الأمير أحمد قتل بعد اعتلاء محمد الثاني العرش، وربطت هذه الرواية بالتقاليد السياسية التي كانت سائدة في الدولة العثمانية، والتي رأت في الصراع بين الأمراء خطراً قد يعيد الدولة إلى الفتن والحروب الأهلية. لكن تفاصيل هذه الحادثة لا تظهر بالوضوح نفسه في جميع المصادر، كما أن الروايات المتأخرة تختلف في كيفية وقوعها وفي تحديد المسؤول عن تنفيذها. ولهذا فإن الأدق تاريخياً ألا نحول هذه الرواية إلى حقيقة قطعية، وألا ننسب إلى السلطان محمد الثاني نية أو دوافع لا نستطيع إثباتها بصورة مؤكدة. أما المشاهد التي قدمتها بعض الأعمال الدرامية والتي تصور مؤامرة داخل القصر لتنصيب الأمير أحمد ثم تدخل رجال السلطان وإفشال تلك المؤامرة،
فهي معالجة درامية أضافت الكثير من الإثارة إلى القصة، لكنها لا ينبغي أن تعرض للمشاهد باعتبارها حقيقة تاريخية ثابتة. ومنذ تلك المرحلة بدأ فصل جديد من تاريخ الدولة العثمانية، فصل سيقود هذا الأمير الشاب بعد سنوات قليلة إلى واحد من أعظم الفتوحات في التاريخ، فتح القسطنطينية. فأما عن حياة السلطان محمد الفاتح الشخصية، فمن هن زوجاته؟ ومن هم أبناؤه؟ وما أبرز التفاصيل السياسية والعائلية التي أحاطت بحياته داخل القصر؟ فهذا ما سنتعرف عليه في حلقة خاصة من سلسلة سلاطين الدولة العثمانية، ويمكنكم مشاهدتها الآن من خلال رابط الحلقة الموجود في وصف هذا الفيديو. أما عن أعظم إنجازاته وفتوحاته وعلى رأسها فتح القسطنطينية، فسنتناولها بالتفصيل في حلقة خاصة عن فتوحات السلطان محمد الفاتح، ويمكنكم مشاهدتها الآن من خلال الرابط الموجود في الوصف. وأما وفاة السلطان محمد الفاتح، فكيف كانت نهايته؟ ومن تولى الحكم من بعده؟ وكيف بدأ الصراع بين ابنيه السلطان بايزيد الثاني والأمير جيم؟ وما الذي انتهى إليه هذا الصراع؟ فهذه التفاصيل أيضا لها حلقة خاصة نتحدث فيها عن وفاة السلطان محمد الفاتح وما جرى بعد رحيله، ويمكنكم مشاهدتها من خلال الرابط الموجود في وصف الفيديو. وهكذا نكون قد تعرفنا على قصة سلطان الفتوحات محمد الفاتح، من بدايته ونشأته إلى صعوده إلى العرش، وصولا إلى المرحلة التي مهدت له الطريق نحو أعظم إنجازاته. إذا أعجبكم الفيديو فلا تنسوا دعم القناة بالإعجاب والاشتراك وتفعيل جرس التنبيهات، وشاركونا آراءكم في التعليقات. هل تعتقدون أن وفاة الأمير علاء الدين علي كانت نقطة تحول مهمة في حياة محمد الفاتح وأسهمت في تغيير مسار الأحداث من حوله؟ نلتقي بكم في الحلقة القادمة من سلسلة سلاطين الدولة العثمانية بالترتيب بإذن الله، على قناة ثقافة قلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.